السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في بلاي ليست ديال بيوشيمي اكزرسيس اي كور. في هاد البلاي ليست غادي نشوفوا لي زيكزرسيس ديال البيوشيمي مش مرفوقين بالبارتي ديال الكور المناسبه ليهم. نبداو بالنسبه للناس اللي ما تعرفوش شنو هي البيوشيمي او الكيمياء الحيويه. الوغ هي علم كيدرس التفاعلات الكيميائيه داخل الكائنات الحيه، سواء كانت انسان، حيوان، جراثيم، فيروسات او فطريات. اكزومبل ديال هاد التفاعلات الكيميائيه نقدروا نسيتيو التنفس، لا ريسبيراسيون. في خلال عمليه التنفس كيوقعوا بزاف ديال التفاعلات الكيميائيه داخل سواء جسم الانسان او الحيوانات او الفطريات او اي كائن حي يتنفس. عاوتاني نقدروا نزيدوا التخمر، الاحتراق، الفوتوسينثيز، افراز المواد داخل الاعضاء بحال الدموع، العرق، اكسيتيرا. هاد التفاعلات الكيميائيه كندرسوهم خاصه على مستوى الخليه بالنسبه للبيوشيمي. والخليه كيف ما كتعرفوا هي الوحده البنيويه الاساسيه ديال الكائنات الحيه، بحال اللي كنقولوا الطوب ولا الياجور بالنسبه لواحد البنايه. البنيه الاساسيه ولا الوحده الاساسيه ديال العمارات والديور داكشي هي الطوب. كذلك المثال بالنسبه للانسان ولا باقي الكائنات الحيه، الوحده البنيويه ديالتهم هي الخليه. هاد البلاي ليست لمن موجهه للناس لي زيتيديون ديال الدوست، سبيسياليتي بي سي جي، ولا لي زيتيديون ديال الدوك اللي دايرين بيولوجي سيلولار ولا بيولوجي اون جينيرال ولا شيمي، ناس ديال ليسونس ماستر سيكل دانجينيور. اوسي بور لي تكنيسيان لابوراتوار اللي بغاو يزيدوا من لي كومبيتونس ديالهم في البيوشيمي، اي اوسي لي جون اللي بغاو يلاه يبداو في لا بيوشيمي. شنو هما لي زابليكاسيون ديال لا بيوشيمي. هاد لا سيونس هادي فين نقدروا نطبقوها؟ كاين بزاف ديال التطبيقات ديالها. اول حاجه كاينه كتطبق في الميديسين، كتطبق في الدييتيتيك، في لاغرونومي وفي لاغرواليمونتير، وكاينين بزاف. نبداو بالميديسين. الوغ الميديسين كنحتاجوا لا بيوشيمي باش ندرسوا الاسباب ديال الامراض، وباش نعطيو لي تريتمون المناسبين لهادوك الامراض، يعني لي تريتمون اللي انهم قادرين انهم يداويو لينا هادوك الامراض. بالنسبه لا ديتيتيك ولا علم التغذيه، كنحتاجوا لا بيوشيمي باش نصايبوا باش يصايبوا لينا لي ريجيم اليمونتير سان، يعني باش يصايبوا لنا واحد لي ريجيم اليمونتير اللي يكونوا ادابتي لي بوزوان ديال لي بيرسون. وايضا باش نفهموا الميكانيزم بيوشيميك اللي كيأهلنا اننا نعرفوا لي زيفي ديال لي كارونس اليمونتير. وايضا نقدروا نستعملوا لا بيوشيمي في لاغرونومي باش نعرفوا باش نصايبوا لي زونغري الاسمده اللي كيكونوا ادابتي للنوع ديال النباتات والنوع ديال لي كولتور. وايضا كنستعملوهم باش اوبتيميزيو لي روندمون ديال لي كولتور، وباش نعرفوا كيفاش لو مود ديال ستوكاج ديال لي ريكولت على حسب لا ناتور ديال لي بلانت، وباش اليمينيو لي بارازيت. نقدروا ايضا نستعملوها حتى في لاغرواليمونتير الا بغينا نعرفوا لي زانتراكسيون ديال لي موليكول داخل لي برودوي اليمونتير اللي كنصايبوهم. بالنسبه لي برونش ديال لا بيوشيمي، لا بيوشيمي حتى هي كتقسم لعده اجزاء او لا دي برونش اساسيين، منهم اللي نقدروا نسيتيو منهم لا بيولوجي ستركتورال، لونزيمولوجي، الميتابوليزم، بيو انرجيتيك. باغ اكزومبل بالنسبه لا بيولوجي ستركتورال، كتهتم بلي ريلاسيون ما بين لي فونكسيون بيوشيميك، les relations entre les fonctions biochimiques des molécules et leur structure tridimensionnelle. والانزيمولوجي اللي كتدرس لينا لي زونزيم ولي رياكسيون اللي كيكاتاليزيوهم. وايضا البيو انرجيتيك اللي كتدرس لينا لي ترانسفير دينيرجي شيميك داخل الكائنات الحيه. بالنسبه لهاد البلاي ليست غادي نتبعوا هاد لو بلان سويفون اللي هو كيدرس اللي كياخذ لينا اهم لي برونش ديال لا بيوشيمي، اللي هما ستركتور اي بروبريتي دي موليكول بيولوجيك، l'enzymologie et le métabolisme. بالنسبه للستركتور اي بروبريتي دي موليكول بيولوجيك، هنا غادي ندرسوا فيها لي ستركتور لي بروبريتي ديال اهم لي موليكول في لا بيوشيمي، اللي هما لي زوز اي لي زوزيد، السكريات، لي اسيد غرا اي لي ليبيد،
اللي هما الدهنيات، لي زاسيد اميني، لي بيبتيد، لي بروتيين، البروتينات، والنيوكليوتيد لي زاسيد نيوكليك اللي هما الاحماض الامينيه. من بعد ما غادي ندرسوا هاد لي ستركتور ولي بروبريتي لي موليكول بيولوجيك، غادي نخدموا فيهم دي زيكزارسيس، ولي زيكزارسيس ديالهم غنحاولوا نضربوا طليله على الكور، لي بارتي دو كور اللي مناسبين لكل بارتي في ليكزارسيس. ابري غادي ندوزو لونزيمولوجي. لونزيمولوجي هنا غادي نهضروا على تو سكي انزيم، لي زونزيم اللي كيكاتاليزيو لينا لي رياكسيون. هنا في هاد لونزيمولوجي غادي نتكلموا على ديتيرميناسيون اكسبيريمونطال دي كونستانت سينيتيك ديال واحد لونزيم، على لي موديل سينيتيك، على لا ستركتور دي سيت اكتيف ديال لي زونزيم. بالنسبه لا بارتي الثالثه اللي هي الميتابوليزم، غادي ندرسوا ليتود، نديروا لي زيتود énergétiques du métabolisme, les analyses et prévisions de métabolisme et les études expérimentales du métabolisme et sa régulation. كل partie من هادو غادي chaque partie غادي نديروا لها les exercices ديالها والبارتي المرفقه لهم من الكور bien détaillé bien expliqué. وفي لا بلاي ليست غادي تلقاو كل بارتي الاول ديال الفيديو ديالها مختلف، يعني غادي تلقاو البلاي ليست كامله فيها 3 ديال الانواع ديال لي فوتو دو فيديو. الفوتو الفيديو مخصصه لهاد لابارتي ودهاد لابارتي وديال هاد لابارتي. يلا نبداو على بركه الله وندوزو الاول بارتي اللي هي ستركتور اي بروتيين دي موليكول بيولوجيك.